اهلا وسهلا بك في الزياره الثانيه. اهلا وسهلا بك يا دكتور. ومره ثانيه كل سنه وانت طيب. ولعل الروشته اللي انت خدتها امبارح ما اثرتش في الصيام واليوم عدى كويس مع لا بالعكس، انا عملتها، بس انا المره اللي فاتت حسيت ان الجلسه بتاعت المره اللي فاتت طارت كده. كتير من الاسئله ما لحقتش اطرحها، فمش عارف يعني هل ده طبيعي ولا ايه؟ لا، هو الطبيعي طبعا. خد بالك احنا بنتكلم في حوالي يعني دردشه خفيفه كده بتاعت ربع ساعه مثلا تلت ساعه بالكتير. ومن الطبيعي ان موضوعات النفس موضوعات كبيره. احنا اللي بنحاول نعمله دلوقتي ان انت يعني انا بغتنم زيارتك ان انا اديك مفاتيح ممكن تفتح لك حاجات كتيرة بعدين وانا اظن ان انا ممكن احيلك بعد كده على مراجع معينة جميل. انه الموضوع ده ممكن يعني ترجع للمصدر الفلاني فيه او للمرجع الفلاني فيه. لكن من الطبيعي انه احنا يا دوب احنا بنلمس كده على يعني حاجات. اسطح حاجات معينة. في بعض الحاجات هنخش بالعمق فيها لان احنا نشعر انها مهمة. انما من الطبيعي انك انت هتشعر انك انت دخلت على عالم جديد. بتسأل فيه أسئلة اتكتب فيها كتب ومجلدات امم وموسوعات. والفقير اللي قدامك ده مطلوب منه ان هو هيدي لك يقول الدين الخلاصة كله. بالظبط. فربنا يعينك يعني. الله المستعان ان شاء الله. انا كنت سالتك المره اللي فاتت عن الماده اللي احنا المفروض ان شاء الله هنتناولها خلال الشهر، في كل الجلسات اللي احنا هناخدها خلال الشهر ده. هل هي بالفعل مفيده؟ وهل بالفعل انا وكل اللي زيي هيقدروا يستفيدوا بيها؟ طيب، بص يا سيدي. كثير من الناس بيسألوا السؤال ده. هو الكلام ده مهم؟ يعني هو انا محتاج اسمع الكلام ده؟ بقول لهم نعم ولا. نعم ولا ازاي؟ امم خليني ابدا باللا. ففي ناس بتلاقيهم عايشين اوريدي سعداء ومبسوطين وهم مش عارفين ان هم بتتاخد من سعادتهم دي كتب وحكايات وتتعمل قصص واكاديميات احيانا. وفي ناس تانية لا، بتشعر انه السعادة لازم تعلم تعليم ولازم يحضر كورس ودورات تدريبية ومش عارف ايه. للنوع الاول بنقول لو انتوا شفتوا المادة دي على الاقل هتعرفوا انا فهمت دلوقتي هو انا الصحة النفسية بتاعتي جاية منين. وعرفت ايه هو ليه المادة سعيد؟ العلمية اللي بتدعم الكلام ده. طيب، يعني ممكن اشبهها تشبيه مادي اه. جسدي بين قوسين اللي هو ايه. واحد اوريدي حياته كويسه وجسمه كويس ومش عارف ايه. فيجي يبص كده يسمع الدكتور بيقول انه الكربوهيدرات الزياده بعد ساعه معينه ده فعلا ده انا اللي ما بعملوش وعشان كده انا صحتي كويسه. على الاقل بقى عنده اساس علمي على لما يحصل معاه حاجه بعد كده يعرف هو حصل ليه ايوه ايوه. واللي هو فيه سببه ايه. اما الناس اللي اجابتهم نعم، يعني اجابتي على سؤالك انه نعم محتاجين. فهم للاسف يعني معظم من نلقاهم في الحياة اليومية عندهم علامات استفهام كتيرة. مش عارف يعمل ايه، يعيش مبسوط ازاي، يتعامل ازاي في الحياة اليومية، في البيت، في الشارع، في المسجد، في المقهى، في النادي، في المول، في الشغل، في المستشفى، في الشركة، مع زملاء، مع مدير، دول بنقول لهم نصيحة أخوية. بعيدا عن كوني طبيب واقول لكم تعالوا عندي، ده بالعكس انا بقول احيانا للناس نفسي من بكره اقفل العياده. طب ليه يا دكتور؟ عشان لو الناس اتعلموا الكلام ده احنا ممكن نفضل حاجات تانية. يعني انا دايما بقول لو العياده اتقفلت والناس كل واحد عرف بقى يقرا نفسه ويحل مشاكله، ما يضطرش بقى يجي عند حد عشان يقول له هو مين ومش عارف ايه. نفضل احنا بقى لمناهج تربيه وتعليم، اه. مناهج تخرج جيل جديد مش عارف. انما حتى اشعار اخر احنا بقى يعني مضطرين نشتغل الشغلانه اللي هو ان يجي حد قدامك وتقعد تقول له هو مين وتعرفه على نفسه وتقعد تشتغل مترجم بينه وبين نفسه عشان هو مش عارف يقرا نفسه. فباختصار هي دي المادة اللي احنا بنقدمها. والجمهور المنتفع بها هو كل من يحق فيه أن لديه نفس بشرية. فكل من عنده نفس بشرية، ولو حب يعني لو دققنا شوية كل من عنده نفس بشرية 14 سنة وفوق ممكن يستفيد من المادة دي إن شاء الله. يعني تقريبا كل الناس اللي بيسمعونا يعني. تقريبا. ان شاء الله. طيب دكتور، التناول الماده نفسها هل هيكون من خلال تجارب مثلا مرت عليك في العياده، او من خلال الكتب النظريه بقى؟ احنا دايما بنسمع الكلام طيب، علم النفس تقيل شويه. احنا زي ما قلنا يمكن في الزيارة بتاعتك امبارح، احنا من الأمانة ان احنا نقول للناس العلم، وإلا هنشبه أي حاجة تانية بتتقال للناس. لكن كمان
مش معنى الكلام العلمي انك تبقى تنظيري اكاديمي بعيد عن الشارع وبعيد عن البيت وبعيد عن ولذلك احنا اللي هنحاول نعمله ان انا هقدم بين ايديك ملفات المراجعين والمراجعات من غير طبعا كسر لخصوصيه اي انسان، انما هناخد منهم نماذج الاب والام والبنت والشاب كل الشرائح كل الشرائح وفي خطاب عملي. يعني الاعلام بيعمل ايه؟ اليوتيوب ممكن ياثر ازاي؟ الانمي والمانجا والكرتون ممكن يعمل ايه؟ قنوات اللي مش عارف ايه ممكن الاستماع الشديد لفترات طويله للميوزك ممكن يعمل ايه؟ الهارد روك اخباره ايه؟ الكلام ده كله ممكن نتناوله كل ماده في مادتها. بس انا ازعم انه احنا بنحاول قدر الامكان في الجرعه الخفيفه اللي انت اشتكيت منها في بدايه الجلسه النهارده، نحاول قدر الامكان نقدم لهم الخلاصه اللي انا بشترط دايما بقول للناس لو معاك صدق واراده ما تخدعش نفسك، ما تضحكش عليها، ما تقولش انا ما محتاجش الكلام ده، ما تقولش انا اموري كويسه واراده. يعني كل الناس محتاجه الماده النفسيه دي حتى لو كان كويس. انا ازعم ذلك على الاقل عشان يراجع نفسه. يعني مش شرط اللي يذهب للطبيب نفسي انه يكون مريض نفسي. لا طبعا احنا بيجوا عندنا انت بيجي عندنا طبعا، بس عشان تبقى واضحه، احنا قلنا امبارح انه في فرق بين الطبيب النفسي والاستشاري النفسي. الاستشاري النفسي لكن دلوقتي الطبيب النفسي بقى بيتلقى حاجات، ودي من مآخذي على بعض الاطباء النفسيين، ما عندوش خبره حياتيه، هو عنده بس حاجه خدها في الكراريس وفي الملازم وفي الكتب ونجح وبقى بيتكلم في كل حاجه، في اختيار شريك الحياه لا يا عم لحظه شويه، يعني خد نفسك على جنب كده، خد كورس، اتعلم، او اثبت لي انه عندك خبره حياتيه ضمتها للطب النفسي بتاعك عشان اسمع الكلام اللي انت بتقوله. انما باختصار طالما يعني احنا قلنا مين اللي هيستفيد، العياده بيجي لها اللي عايز يختار تخصص، واللي محتاره في اختيار شريك حياه، واللي متقدم لبنت ومش عارف هم هيبقوا مناسبين لبعض ولا لا، واللي عنده اكتئاب شديد، واللي عنده هلوسه، كل واللي ده في الطب، ده في العياده اللي بتاخد بالظبط. فاحنا بنقول للناس مش كل حد يعني بيخبط على باب العياده النفسيه هو بين قوسين مجنون كما يتصور البعض او كما اشاع الاعلام للاسف والافلام والكلام. لا، انت ممكن تبقى جاي عشان تفضفض، انت ممكن جاي عشان تاخد يعني فكره. بس انا يعني من اواخر الحالات اللي انا ممكن افتكرها، جات لي واحده جات لها بعثه وعايزه تعرف هل هي مؤهله نفسيا ان تغترب، يعني هل هي مؤهله نفسيا انها تبقى بعيده عن باباها ومامتها. طب نسال السؤال العكس، هل المعالج النفسي او الاستشاري النفسي مؤهل انه يقدر يعرف بالفعل هي تقدر ولا لا؟ المفروض طبعا انه يبقى مؤهل، والا يعني يقعد في البيت. انما نكرر تاني، الامانه تقتضي انك انت لما تتصدر للناس تبقى مؤهل للمكان اللي انت فيه، والا بتضحك عليهم وبتاكل حرام بين قوسين. اتضح دلوقتي انه الماده ما شاء الله مهمه جدا لكل الناس وكل اي حد بيسمع. طبعا هو معلش هو اتضح لان انا سوقت لها بكلام مزوق، انما نسيب الناس احنا هنشوف بعدين يعني. بالظبط. طيب هل في طريقه معينه انت تنصح بيها بحيث نقدر نستنفع اكتر بالماده؟ طيب دي الروشته بقى بتاعت النهارده. الروشته بتاعت امبارح كانت ايه؟ كانت انك انت تخصص صفحه كده لكل موضوع، الاب والام والمش عارف ايه وكم. الروشته بتاعت النهارده عشان نبقى منتفعين قوي ومغتنمين الماده دي، انا انصح ان كل شخص يكتب اهم الاسباب اللي يشعر انه مخليه مثلا حياته مش بالطمأنينة اللي هو عايزها. يعني مثلا اشعر ان انا ما اعرفش نفسي كويس، اشعر ان انا بنشغل بالاخرين زياده عن اللزوم، مش مركز في مذاكرتي. يكتب الحاجات اللي لما تتقال قلق، يعني مسبب له قلق، يعني شويه علامات استفهام، تشكك في الايمان، في الالحاد، في الوجود، في الكلام. على الاقل عشان لما نبقى نتكلم يعرف هي دي المساله اللي انا كنت بدور عليها، دي الحكايه اللي انا كنت فاكر ان انا مش لاقي لها حل، الاجابه موجوده. انما نصيحتي انه تبقى في اسئله وعامله عارف زي تشيك ليست كده. دي اتقالت، لا دي لسه ما تجاوبتش، على امل ان احنا ان شاء الله نجيب معظم الاسئله اللي حسب الخبره والعمل عدت علينا قبل كده،
ولو في حاجه ما اتقالتش لعل يبقى لنا لقاءات يعني نتكلم في الحاجة يعني في الحاجات دي لاحقا ان شاء الله. بس دي نصيحتي للاستفاده الافضل ان شاء الله. طيب دكتور، هل يعني انا حاسس ان في شبه بين اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي وبين التنميه البشريه؟ اعوذ بالله. ليه كده؟ هل في فرق بين الاثنين ولا؟ طبعا. بس ده هيحتاج له قعده يوم لوحده. يعني ده ممكن في زيارتنا بكره ان شاء الله لما تشرفني هنتكلم على ايه الفرق بين اللي احنا بنقوله وبين مفردة التنمية البشرية او مصطلح التنمية البشرية اللي عمل مشكلة في مشكله في طبعا. يعني بس عشان برضو يعني لا اعمم يعني وابقى منصف، هي لها وعليها، بس الكلام ده هيحتاج تفصيل، فده ممكن نتكلم فيه في يعني بكره ان شاء بكره الله. يوم سخن ان شاء الله. وغالبا لو ما فيش صدق هيزعل مني ناس كتير. الله المستعان. يعني انا قلت ليه لو ما فيش صدق، لانه انا هحاول قدر الامكان ان انا ابقى منصف قوي في توصيف المساله، لكن بعض الناس حتى لو كنت منصف قوي هم خلاص هم فاهمين حاجه ومش عارفين يتخلصوا منها ابدا. خلاص، هننتظر بكره بقى ان شاء الله. ان شاء الله نراك على خير. شكرا يا دكتور. اهلا وسهلا.